المقارنة مع طوكيو، كيفاش شفت لهنا على مستوى النظام تاع التمارين، الاقامه؟ هل هناك بعض الاختلافات والا لا؟ L'avantage اللي نشوف فيه في المصارعة خاصة انه احنا عندنا صاله تمرين بحذا ال bâtiment ونسكنوا، معناها même pas 3 minutes نبدا في الصاله. في طوكيو كانت القرية الاولمبية ما عندناش الحق نتمرنوا فيها، معناها نضربوا بال 40 minutes باش نمشيو للصاله. الماكلة معناتها الحق باهيه، مع اني نقص الميزان وكل شيء، معناها ما لقيتش الحق. الماكلة حاجة مهمة برشا بالنسبة ليا، ومعناتها ما لقيتش حتى اي difficulté، بالعكس معناها لقيتها حاجة positive ياسر، وحاجه هذه بالحق معاونتني برشا معناها في ال récupération باش نجم نترينا، نرجع نرتاح. سونا بحذايا، salle musculation même pas 2 minutes على ال bâtiment اللي نسكنوا فيه. بالحق كل الظروف معناها ملائمه باش نكونوا في احسن حالاتنا. هذه ثاني مشاركة ليا في الالعاب الاولمبيه. الحق لعبت في طوكيو، مشيت اول مرة وشفت الاجواء واكتشفت معناها شفت شنو هي les Jeux Olympiques وشنو هي ال niveau اللي فما. بالحق حاجة معناها ما عمري ما كنت اتوقعها هكا. اليوم توا جيت لباري، كانت presque نفس الاجواء اللي في طوكيو، معناها تشوف des athlètes من العالم الكل، تشوف ابطال العالم، ابطال اولمبيين في كل الرياضات. معناها حاجة بالحق معناها تشرف اصلا انك انت تكون موجود لنا وتحضر على الحاجات هذه. عملنا préparation، بالحق préparation impeccable، ما نجمش نقول حتى شيء. ان شاء الله ربي يوفقني في الالعاب الاولمبية هذه. بالحق معناها كما قلت لكم ما نجمش نوعد بحتى شيء، لكن متاكد لاني باش نعطي احسن version مني، معناها باش نوري اللي احسن version نجم نوصل لها، وان شاء الله ربي يوفقني وكهو.